شوفوا في الفقه المسألة أكو، وهي أنه إذا هناك أمور الظن فيها معتبر، الأنساب، الأوقاف، الملك، أمثال ذلك، فالظن فيها معتبر، مو لازم إلا يقين وجداني أو يقين تعبدي كبينة شرعية ونحوها يكون. هذا ملك لهذا، هذا مسجد واقع، هذا فشي ثاني أكو مقبول مثل مقبولة عمر بن حنظلة، سند معتبر، سندها لا، أما العلماء تلقوها بالقبول. زيارة الجامعات تلقيت بأنها عن الإمام الهادي عليه الصلاة والسلام، يعني مقبولة تعتبر، إذا تشكيك في السند يصير، إذا تشكيك في السند ما صار خوي محله. على كل أقلها أنها زيارة مقبولة عند الشيعة.